ال logo التليكوم على حد علمي اللوجو مسروق، ما نعرفش est-ce que اشاعة طلعت في الفيسبوك ولا حاجه، لكن قعد في مخي اللي هو لوجو مسروق من l'Afrique. لكن par rapport لل logo عنده potentiel كبير باش يكون لوجو خارق للعاده. توا compliqué شويه، donc juste on peut simplifier un peu. و les couleurs اللي فيه يذكروني باللوجو نتاع MBC، donc بالرسمي ينجم يضرب على الاخر. sinon اللي بعده لوجو اريدو من اقوى اللوجو اللي شفتهم في تونس، بعيدا عن ال budget الكبير والفلوس المهوله اللي قاعدة تتصب على ال marketing. انا توا كل ما نشوف زوز دور احمر ولا حتى دوره كبيرة حمراء ودوره صغيرة حمراء، directement يجي في مخي اريدو. donc بالرسمي لوجو اريدو من احسن اللوجو اللي شفتهم في تونس. sinon اللي بعده المربع l'orangé. bon، logo اورانج سمح ناجح، مربع مكتوب فيه اورانج، نفس التكنيك اللي قاعد نشوف فيها، يختاروا shape يكتبوا فوقها الاسم نتاع الشركه. oui، logo مزيان ناجح، moderne، جو احلى جو. اللوجو التجاري، هذه هي النوعية نتاع اللوجو اللي انا نحبها، les logos اللي يكونوا minimalistes ويخليك تشوف اكثر من حاجه. donc انا في اللوجو نتاع التجاري نشوف في كثبان رمليه، واول كثبانه هي ال A. donc ما نعرفش est-ce que l'imagination نتاعي هذه صحيحه والا لا. sinon logo ناجح ياسر مزيان، unique وجو احلى جو. LBH، ال rebranding الاخراني اللي تعمل لل BH اللي فيه اللوجو هذايا، انا نحييه على الاخر. ال choix نتاع les couleurs طيارة على الاخر، تحسهم des couleurs مضخمين، يتشافوا من بعيد، تبدا في l'autoroute تشوف كعبه ال BH حمراء. نحيي l'équipe اللي خدمت على ال rebranding هذايا الكل، sauf que نحب نفهم علاش ال H مقصوصه، علاش صار ال choix هذاك نتاع القصة نتاع ال H. sinon à part ça جو احلى جو. donc هكا المونجيلا كالعادة وفات على بكري. donc كان تحبوني نعمل réact على اللوجوات اخرين، كومونتيو اللوتا. يا المد تزيدنيش تشيشه بربي، تشيشه برك.